Bonjour et bienvenue dans la partie 4, la partie de théorème de Pythagore dans l'espace. في هذه الفقرة سنعالج مبرهنات فيثاغورس في الفضاء. ومبرهنات فيثاغورس فهي تستعمل فقط في المثلثات القائمة الزاوية، يعني نحتاج إلى التعامد، يعني نحتاج إلى مستقيمين متعامدين. كتذكير بالنسبة لمبرهنة فيثاغورس، ممكن مبرهنة فيثاغورس في المستوى فهي أيضا يمكن أن تستعمل في الفضاء، شريطة أن تختار المستوى الذي ستشتغل فيه، لأن المبرهنة مبرهنة فيثاغورس تستعمل في مستوى معين. إذا بالنسبة لمبرهنة فيثاغورس ممكن نستعملو la propriété directe ولا la réciproque de théorème de Pythagore في l'espace. إذا عندنا هنا A B C d'un triangle rectangle en A. B C c'est l'hypoténuse الوتر، وعندنا B C au carré égale A B au carré plus A C au carré. هذه كتسمى مبرهنات فيثاغورس أو متساويات فيثاغورس. B C au carré égale A B au carré plus A C au carré à condition que le triangle soit rectangle. إذا قبل استعمال مبرهنات فيثاغورس في الفضاء، إذا وجب التذكير بمتى يكون مستقيم عمودي على مستوى وما النتيجة التي نحصل عليها في هذا التعامد. Donc définition. L'orthogonalité d'une droite par rapport à un plan. Définition. Soit P un plan ليكون P مستوى. D une droite. هذه واحد المستقيم T une droite ni continue ni dans le plan. إذن هذا المستقيم هذا D فهو ليس ضمن المستوى P، والمستقيم هذا D فهو يخترق المستوى P في النقطة هذه، نسميه مثلا I، يخترق المستوى في النقطة I. On dit que la droite D et le plan P sont orthogonaux متعامدين si D est perpendiculaire à deux droites distinctes de P passant par E. هذه خصنا نعطيوها جلسة باش نستوعبو مزيان هاد المبرهنة هذه. إذن يكون مستقيم D عمودي على مستوى إذا كان عموديا على مستقيمين متقاطعين في المستوى الأول. إذن هذا المستقيم هذا الأول فهو ضمن D، وعندنا نقطة التقاطع هي E، وعندنا المستقيم الأول هو دي واحد، والمستقيم الثاني هو دي اثنان. دي واحد و دي اثنان فهما ضمن المستوى. دي ان اي انكلو دون لو بلان، دي دو اي انكلو دون لو ميم بلان، وهادو كيتقاطعو في النقطة اي. هذا هو الشرط الأول، كيتقاطعو في النقطة اي، ودي كيخترق المستوى في النقطة ديال التقاطع ديال المستقيم اللي هي النقطة اي. إذا تيكون هذا المستقيم هذا دي عمودي على مستوى بي إلا كان عمودي على هاد المستقيمين هادو دي واحد مع دي اثنان. إذا خصو يكون عمودي على دي واحد وخصو يكون عمودي على دي اثنان. إذا سي اون دغوات دي اي ان بلان بي سون أورتوغونو، النتيجة عاوتاني اللي كان هذه نتيجة مهمة جدا. إذا كان مستقيم عمودي على مستوى، راكم شفتوا كيفاش كنبين بأنه عمودي على مستوى، خصو يكون عمودي على مستقيمين متقاطعين ضمن هذا المستوى. إذا كان مستقيم عمودي على مستوى في نقطة E، فإن هذا المستقيم عمودي على جميع المستقيمات ضمن المستوى واللي كتمر من هاد نقطة الاختراق. إذن أي مستقيم إلا عندك بعدا في الأول مستقيم عمودي على المستوى، وثانيا جميع المستقيمات المارة من هاد نقطة الاختراق، فهي كتكون مع دي كيكونوا متعامدين.
هذه نتيجة مهمة ومهمة جدا، إذن كتستعمل بزاف. إذا ناخدو مثلا هذا ABCD est un cube tel que AB égale à 5 سنتيمتر. إذا عندنا ABCD EFGH فهو مكعب طوله حرفيا 5 سنتيمتر، يعني 5 في جميع الأحرف، سواء لاتيرال سواء الآخرين، إذا فيهم كلهم 5 سنتيمتر. On vous propose de montrer, on vous demande de montrer que AF est parallèle et perpendiculaire à FH. غادي نبين بأن AF عمودي على FH. FH هو هذا. علاش هادو متعامدين؟ بوركوا؟ يلا ردوا البال هنايا مزيان باش نبين بأنهم متعامدين. إذا أولا هاد FH خصنا نشوفو فين كاين في المستوى. FH فهو انكلو في لو بلان F U H أولا EFGH بحال بحال. هاد المستقيم AF ici كونت مع FGH U كيتقاطعوا في النقطة F. المستقيم AF يخترق المستوى ديال القاعدة السفلية في النقطة F، كيخترقوا في النقطة F. جيد. إلا اعتبرنا هاد الوجه هذا ADEF est un carré، ADEF est un carré، دونك إلا كان هو مربع إذا غادي يكون عندنا AF مع FM متعامدين، هادو مع هادو متعامدين. جيد. FM متعامدين. وأيضا عندنا ABGF est un carré، حيت جميع الأوجه الجانبية والقاعدتين للمكعب فهي عبارة عن مربع. ألوغ إلا كان هو مربع إذا هذا AF دائما المستقيم الذي يهمنا هو AF، فهو عمودي على ماذا؟ على المستقيم اللي بغيناه يكون في المستوى السفلي اللي هو FG، عمودي على FG. إذا كنمشيو لنقطة الاختراقية F. إذا عندنا AF من جهة عمودي على FE وعمودي على FG، دونك AF عمودي على المستوى ككل، عمودي على المستوى F U E F H E F H. وحسب القاعدة السابقة إذا كان إذا كان مستقيم عمودي على مستوى فإنه يكون عموديا على جميع المستقيمات ضمن المستوى والمارة من نقطة الاختراق. إذا AF عمودي على FG، وبالتالي دونك AF غادي يكون عمودي على FH. علاش؟ حيت FH ضمن هذا المستوى هذا، و AF مع FH كيتقاطعوا في نقطة الاختراق اللي هي F. AF عمودي على المستوى، إذا AF عمودي على المستقيم FH. هذه خصها جلسة، خصك تعاودها عدة مرات حتى تتقنها مزيان. خذ مثلا ليك هنايا بي جي، بين بأنه عمودي على جي او. علاش بي جي عمودي على جي او؟ علاش؟ حيت بي جي عمودي على جي اش وعمودي على بي اف، إذا بي جي عمودي على بي على جي او. أيضا بغيت نبين بأن او دي عمودي على دي بي، إذا خصنا نبين بأن او دي عمودي على المستوى الفوقي، او دي عمودي على دي سي لأن هذا مربع، وأيضا عمودي على دي أ في نقطة الاختراق اللي هي دي. إذا او دي عمودي على المستوى، وبما أنه عمودي، إذا بما أن او دي عمودي على مستوى أ دي سي، إذا او دي عمودي على المستقيم دي بي، وهكذا. راه ماشي شي حاجة، خصك على الأقل غير تعاود تستوعب هاد الفقرة هادي حيت هي جديدة وكتطلب بزاف ديال التركيز. عاودها عدة مرات، على الأقل واحد 10 د المرات، وغنضمن لك بأنك غتقنها جيدا. خذ لك الكتاب، خذ لك القاعدة وكيفاش كنبين بأن مستقيم عمودي على المستوى. إلا كان مستقيم عمودي على المستوى فهو تيكون عمودي على جميع المستقيمات ضمن المستوى والتي تمر من نقطة الاختراق. من بعد كتستنتج بأن هذاك المستقيم عمودي على أي مستقيم تيمر من ديك النقطة الاختراق، هكذا. من بعد السؤال الثاني
calculer la distance AH. دابا بينا في السؤال السابق بأن AF مع FH متعامدين. إذا كانوا متعامدين إذا غادي تكون عندهم نقطة التقاطع اللي هي F. إذا غادي نغيروا زاوية النظر. إذا عندنا AFH هي هذه. أنا دابا جبته هو هذا المثلث هذا AFH، فهو مثلث قائم الزاوية في نقطة F. باش غادي نحسبوا المسافة AH فهو يمثل ليبوتينوز الوتر. AH يعني هذه المسافة هذه اللي في الفضاء، يعني اللي كتربط لينا هذه لا دياغونال ديال الكيوب AH. عندنا AF كنعرفوها 5 سنتيمتر، وهاد FH خصني نحسبها. كيفاش غنحسب هاد FH هادي؟ انا عاود نكون المثلث. عندي هنا هذا المثلث هذا FH الا كنشوفوه من التحت فهذاك عبارة عن مربع. عندي هنا UFH، عندي هنا 5، عندي هنا 5 حيت هو ان كيوب. عندي هنا 5، عندي هنا 5، دونك هاد FH فهو كيمثل ليبوتينوز. انت كتعرف تحسب ليبوتينوز. عندك هنا FH او كاري ايكال UH او كاري بلس UH او كاري بلس UF او كاري، وكتعوض. عندك هنا FH او كاري ايكال UH او كاري هي 65 اللي هي 25 زائد 25 اللي هي 50. دونك FH كتساوي لا غاسين كاري ديال 50 اللي هي 50 هي 25 في جوج، 25 فهو مربع كامل. إذا تعطينا 5 غاسين ديال 2، 5 غاسين دو 2 فهاد لا ديستونس FH. إذا غنحط هنايا لا ديستونس FH هي 5 جذر مربع 2. غنحط هنايا 5 FH هي 5 جذر مربع 2. وعاود باش نحسب هاد لا ديستونس AH اللي هي هاد ليبوتينوز ولا هاد لا دياغونال ديال لي كيوب، القطر ديال هاد المكعب. حنا غادي نستعملو لو تيورم دو بيتاغور بور لا دوزيام فوا. عندنا AFH est un triangle rectangle en point F. Donc d'après le théorème de Pythagore, on a AH au carré égale AF au carré plus FH au carré. وكتعوض AF au carré c'est-à-dire هي 5 أس 2 زائد FH au carré غنرفعو هادي أس 2 تعطينا هي 5 لا غاسين ديال 2 au carré. دونك AH au carré كتساوي 5 أس 2 هي 25 زائد 5 جينا مربع 2 أس 2 هي 50. إذا 25 زائد 50 هي 75. دونك AH كتساوي لا غاسين كاري ديال 75. إلا بغيتي تبسطها 75 فهي 25 في 3، 25 فهو مربع كامل اللي 5 غادي يعطينا هنا 5 غاسين ديال 3. دونك لا ديستونس AH هي 5 غاسين ديال 3. وهكذا حسبنا لا ديستونس AH. إذا AH حسبنا بعدا ليبوتينوس FH في لو تريونغل FOH. من بعد حسبنا لا ديستونس AH في لو تريونغل AFH نوتيليزون لو تيورم دو بيتاغور. هادشي هذا ساهل، غير خصك على الأقل غير تشوف المثلث فين غتشتغل وتخيل نتا في الدماغ ديالك التصور ديال هذاك المثلث كيفاش غيكون. ماشي ضروري ماشي غادي تدي على هذا الشكل هذا اللي عندك. هذا غير بيرسبكتيف كافالي، هذا غير الاسقاط على الورق، الاسقاط ديال المجسم على الورق، ولكن الحقيقه شيء اخر. اذا في الحقيقه راه كان عندنا مثلث قائم الزاويه الى غير ذلك. ميرسي بور فوتر اتونسيون et au revoir.